مكونات الساندويتش: برجر، بيض، لبن، مايونيز، فلفل اخضر متقطع وبصل برضو متقطع، توم مفروم، زبده، تشادر، جبنه تشادر حمراء وشويه ملح وفلفل. وهنستعمل زيت للقلي. سخن الزيت. اول حاجه نحط البصل، الفلفل، ومعاهم شويه ملح. بعد كده نحط البرجر. نحط شوية ثوم. برضه شوية ملح، فلفل. بعد كده نجيب شريحة جبنة. بعد كده من فوق. بعد كده نجيب اللبن والبيض. فلفل اضربهم. نسخن شوية زبدة. نجيب التوست ندهنه بمايونيز.